السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من Matrix Mindset Podcast. معكم أسماء من Matrix Group International. في الحلقات اللي فاتت هضرنا على العقلية، الفشل، الأفكار اللي كتحبسنا، واليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كيطلبوه بزاف ديال الناس واللي قليل اللي كيهضر عليه بعمق. اليوم غادي نهضروا على كيفاش تبني ثقة بالنفس من الصفر. إلا كنتي كتقول أنا ما عنديش ثقة في النفس، خليك معايا حتى الاخر، حيت الثقة ما كتزادش، كتبنى. أول حاجة، أشنو هي الثقة في النفس؟ حيت بزاف اللي كيخلطوا بين الثقة بالنفس والجرأة ولا الهضرة بزاف، ولكن الحقيقة هي أن الثقة في النفس ماشي انك ما تخافش ولا انك ديما متاكد. الثقة في النفس هي انك تثق في انك قادر تتعامل مع اي نتيجة. الثقة ما كتجيش من الهضرة، كتجي من الافعال. السؤال اللي تيتطرح، علاش بزاف ما عندهمش ثقة؟ كاين اسباب بزاف، ولكن أهمهم تجارب فشل قديمة، نقد مستمر، مقارنة النفس مع الآخرين، ووعود ما وفيناش بها مع راسنا. كل مرة كنقول غادي ندير وما كنديرش، كتنقص شوية الثقة، والعكس صحيح. خليني نتكلم معكم بصراحة، الثقة ما كتطيحش فجأة، كتطيح مع الوقت بسبب أفعال صغيرة ما درناهاش. وبنفس الطريقة تقدر إنك ترجع ثقة في النفس بأفعال صغيرة ولكن ثابتة. إذن كيفاش نبني الثقة خطوة بخطوة؟ دابا نجيو للطريق العملي. كخطوة أولى، نوفي بالوعود الصغيرة، ما تبداش بوعود كبيرة. قول مثلا غنفيق بكري، غادي نكمل هاد الحاجة. يكونوا خطوات اللي هما بسيطة بزاف، ومنين غتوفى بالهضره اللي حطيتي غتطلع الثقة ديالك في النفس ديالك. كخطوه ثانية، دير افعال واخا تكون خايف. الثقة ما كتسبقش الفعل، كتجي بعده. كل ما كدير حاجة كنتي خايف منها كتولي اقوى. وكخطوه ثالثة، حبس داك الجلد ديال الذات، حيت الغلط ماشي دليل على الضعف، هو دليل على التعلم. عامل راسك بحال شي واحد كتعاونه، ماشي تجلده. الخطوة الرابعة، قيس التقدم ديالك. ما تركزش غير على اشنو ما درتيش، ركز على اشنو درتي، حيت التقدم الصغير كيسهل التقدير. دابا غادي نعطيك تمرين بسيط ولكن فعال. دير حاجة وحده كتخوفك شوية كل نهار. كتب كل ليلة حاجة وحده درتيها مزيانه، وحبس المقارنة ديال راسك مع الناس ولو المدة ديال الاسبوع، واكيد اكيد غتشوف الفرق. دابا بغيتك توقف لحظة وتفكر اشنو الوعد الصغير اللي تقدر توفى به اليوم. دير القرار ونفذه، حيت من هنا كتبدا الثقة. الا وصلتي لهاد اللحظة فراه قادر اكثر مما كتظن. الثقة في النفس ماشي موهبة، هي نتيجة. دير subscribe، فعل الجرس، وخلي تعليق باش نكملوا هاد الرحلة مع بعضياتنا. وفي الحلقة الجاية غادي نهضروا على الناس اللي حدانا، دعم او عرقله. كانت معكم اسماء من Matrix Group International. نتلاقاو قريب في حلقة جديدة من Mindset Podcast Matrix.